قصيدة البكاء بين يدي زرقاء اليمامة للشاعر أمل دنقل. أيتها العرافة المقدسة، جئت إليك مثخنا بالطعنات والدماء، أزحف في معاطف القتلى وفوق الجثث المكدسة، منكسر السيف مغبر الجبين والأعضاء، أسأل يا زرقاء عن فمك الياقوت، عن نبوءة العذراء، عن ساعد المقطوع وهو ما يزال ممسكا بالراية المنكسة، عن صور الأطفال في الخوذات ملقاة على الصحراء، عن جاري الذي يهم بارتشاف الماء فيثقب الرصاص رأسه في لحظة الملامسة، عن الفم المحشو بالرمال والدماء، أسأل يا زرقاء عن وقفة العزلاء بين السيف والجدار، عن صرخة المرأة بين السبي والفرار، كيف حملت العار ثم مشيت دون أن أقتل نفسي، دون أن أنهار، ودون أن يسقط لحمي من غبار التربة المدنسة. تكلمي أيتها العرافة المقدسة، تكلمي، لشد ماءنا مهان، لا الليل يخفي عورتي ولا الجدران ولا اختبائي في الصحيفة التي أشدها ولا احتمائي في سحائب الدخان. تكلمي أيتها العرافة المقدسة، تكلمي، تكلمي، فها أنا على التراب سائل دمي، وهو ظميء يطلب المزيد، أسائل الصمت الذي يخنقني. ما للجمال مشيها وإيدا، أجندلا يحملن أم حديدا؟ فمن ترى يصدقني؟ أسائل الركع والسجود، أسائل القيود. ما للجمال مشيها وإيدا، ما للجمال مشيها وإيدا. أيتها العرافة المقدسة، ماذا تفيد الكلمات البائسة؟ قلت لهم ما قلت عن قوافل الغبار، فاتهموا عينيك يا زرقاء بالبوار. قلت لهم ما قلت عن مسيرة الأشجار، فاستضحكوا من وهمك الثرثار. وحين فوجئوا بحد السيف قايضوا بنا والتمسوا النجاة والفرار. ونحن جرح القلب، جرح الروح والفم، لم يبق إلا الموت والحطام والدمار. وصبية مشردون يعبرون آخر الأنهار، ونسوة
يسقن في سلاسل الأسر وفي ثياب العار، مطأطئات الرأس لا يملكن إلا الصرخات الناعسة. ها أنت يا زرقاء وحيدة عمياء، وأنت يا زرقاء وحيدة عمياء، وحيدة عمياء.